زدنا 3 طناجر، بيير شاماسيان موجود بالسيارة، شلنا وزن الشباب اللي كانوا موجودين. 34. أصغر، حيزيد 50 طابة تنس. 1040. أكبر، بالإضافة لوزن زياد برجي. 122. أصغر، زيد كمان على السيارة هالسلة من السوبر ماركت. بدي إياك تركز 30 ثانية، السيارة لازم تكون لك الليلة. 1196. مضبوط. 7 سيارات ربحوا لهلا بشهر رمضان الكريم، وانت شو ناطر؟ كل اللي عليكم تعملوه انه تبعتوا SMS على 1021 او على الارقام المخصصة لكل بلد. انت وحظك، يوميا طيلة شهر رمضان المبارك الساعة 10:30 على ال MTV.